Hi, everyone. So here I am, standing on this stage. And to be honest, I'm nervous. I get anxious easily, and I don't know if you can see it, but my heart is racing. Look, I just did it again. I forgot to introduce myself. Hi, I'm Farida, and I almost backed out of doing this talk. And I think that's a part of what I want to talk about today. أنا حاولت أحفظ سكريبتس كتير عشان ما توترش. ما عرفتش، فمعلش لو غلطت في حاجة. كام حد فينا بيسمع Dream Big؟ بس هي مش بالساهل كده. especially لما الفير والانكزايتي بيتيك كنترول علينا. هي مش سهلة ان احنا نطلع بره الكومفورت زون، وبنختار ان احنا نبلاي ات سمول، يعني عشان ما اخدش ريسك وما disappoint الناس اللي حواليا ما تتضايقش، فبننقي ان احنا نمشي جنب الحيط. بس انا ليه امشي جنب الحيط وانا يعني مش عارفه ايه الحلم بتاعي؟ انا عندي حلم، بس انا بحطه على جنب وبحاول معرفش ان هو موجود علشان ابقى في السيف زون. بس طب لو طلعت من الكومفورت زون بتاعتي، ما انا عمري ما هعرف انا فعلا بعرف اعمل الحاجه دي ولا لا، الا لو طلعت من الكومفورت زون بتاعتي. من كام اسبوع كان عندنا ناشونال كومبيتيشن في المدرسه تبع جامعه بره، وكذا تيم دخلها وانا كنت تيم اللي كسبوها. انا وصاحبتي كنا المفروض ان احنا نفل الفورم عشان نبعته للجامعه، وكنت انا المسؤوله عن ان انا فل الفورم. انا كتبت الفورم دوت 3 مرات ومسحته. بفكر طب ما انا مش هينفع اطلع قدام الناس دي كلها وانا بتوتر، مش هينفع اخد الريسك دوت واضايق الناس اللي حواليا. guess what I submitted الفورم واحنا خسرنا. بس يوميها اتعلمت حاجه تانية. اتعلمت انه لازم اخد الريسك عشان اعرف بجد هعرف اقف قدام الناس دي كلها ولا لا. يوميها خسرنا، وعلى فكره يوميها ما وقفناش على مسرح، بس يوميها هو السبب ان انا واقفه قدامكم النهارده. There's a saying, we're the greatest enemy of ourselves. احنا بنحط لنفسنا وهم مش موجود. طب انا ليه ارعب نفسي بالشكل ده؟ حقيقة ابسط من كده. فلازم jump off the cliff واخد الريسك ده. خطوة واحدة بس كفيلة ان هي تغير حياتنا كلها، وانت ما تعرفهاش عشان انت خايف انك تجرب. وانس انك اخدت الخطوة دي، كل حاجة هتبقى سموث، حياتك هتبقى perfect. Thank you.